مرحبا. الليذرمان سيرج فيها بعض الحركات الحلوة ما كتير يمكن معروفة. هالفيديو رح يعرفنا كيف نستخدم أداة تعرية الشرطان الكهربائية الواير ستريبر، وكمان كيف نطلع اللانيارد لوب ونستخدمها. ويلا خلينا نشوف كيف. خلينا نجرب أداة تعرية الشرطان. ممتازة. تتضمن ليذرمان سيرج كمان مكان لللانيارد لوب لنقدر نحط فيه مثل حبل أو كيبل اللي هو بيكون مخبى هون وبنطلعها. محل منشار ما بيتسكر أو المبرد بندخل منفك، منطلع بهذا الشكل. وانتو شو بتعرفوا افكار واسرار عن المالتي تولز؟ اكتبوا لي بالتعليقات.